بسم الله على بركة الله. نبتدي وياكم حلقتنا الجديدة، وأكيد على قناتكم المفضلة قناة الكابتن. طبعا بالبداية أحب أوجه الشكر لكل المشاهدين، ورمضان كريم عليكم، كل عام وانتم بألف ألف خير، يا رب ينعاد عليكم بالخير والصحة والبركة. سوينا فد جيم حلو ويا الشباب بمواقف حلوة وطريفة. ما أطول عليكم، خليكم ويا المقطع بعد الفاصل. One shot, two shots, out of mix with Queen with the blue dot. Thug life, Tupac, smoke me a J on the rooftop. Champagne, campaign, spend the whole day on the airplane. Barely get my team on the airplane, barely get my luggage on the airplane. Looking at me like captain, they treat me like captain. Know where I'm going like captain, show up when I want like captain. Everywhere I go, I'm the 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 captain. Let's go. طبعا الشباب اللي Form up on me. دي يشوفونا هسه، اصول الدرعمة طبعا تلقوها يم حمودي تي ان تي. اللي حاب نصائح من الاخ حمودي تي ان تي. Nope. لقيت السلاح الجديد. Hello there. ماكو سكار يمكم؟ ما حصلتوا؟ لا I got supplies. اي سكار جايك حياتي. حمودي يجيك بسيارة؟ كابتن بس خلي تجيب لي سكار حتى نلتم يا ولد. يلا سرپرايز. I got a scope. هذا بده extended AR. هنا كابتن هاي يمك وتعال. Help. Time really moves fast, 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 fast. Better hurry up and get in your bag, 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 bag. والله حب راح اعوفه، ما عندي طلق لها. هذا بيت 120 طلقة هنا اخضر اذا تردوه. دراجة. وينها؟ وين؟
قعدت. شو خلوتك الرومة؟ قديش تريد من الريزون؟ يا ويلنا. روح كابتن روح. بس ما قرنت الباب حتى ندخل. هذا واحد وراي. هذا واحد قدامي مش شايفته. قعدت. هذا حدا بس يجي يقعدني بشرفكم. جيت. بس اوكي. Oh my. تعي هنا عمون، تعي طبي للبيت. خلص بقدرش كرم. لا تدخلي للبيت. خلصوا يا ولد. وين شو؟ خلصوا حبايب، خلصوا ايش فيكم؟ خلصوا سكواد كامل قاعدة. اثنين كانوا هذول سكوادين اثنين. فرحان هوالي ان دا اشوف وجوهكم مبتسمة. ايه. ودي خاذ يا قلبي، انا بديش خاذ. السلام ورحمة الله. دير بالك. ايه على ابوك لا كابتن بالبيت هذا شلون طبيت هيك طبة حياتي؟ واحد عم بضربني وعرفش من وين. بس فوق تاني من جنب. دول اجوا هواي. شفته دولك يا شفتهم. انا مش عارفه مبطل معي دم. وين؟ هذا واحد هنا. Enemies ahead. دبد ورا شو اسمه الشجرة. ورا الشجرة. حرامات كرم بشيت له شوية تانيين نجي سوا. وقعته. Smoke weed every day. جانا الكلمات. ضل كان في فوق على الجبل يمكن.
زون. ريدي سكوب 6 ماكو. بلا في سكوب 6 عندك. وين؟ عند هون في هذا. حلو والله. في هذا هي هذه اللي لقيت. لازم لقيت. لقيت. Yeah, boy. طيب يلا على الزون. يلا يلا. يلا حبايب. هذا سكوب 8 لا تردون. انا لا بديش. يلا اكو واحد اجا. وين؟ خلاص يلا يلا حمودي. يلا حياتي. يا الله. طبعا شباب اللي دا يشوفونا لازم درعة ما كلكم سوا، ما حد يدخل وحده، نصير نقطة ضعف. هو دخل بشين اللي قام كمل. اي يعني لازم واحد يكفر لثاني وياه على الأقل. هيج دائرة صغيرة أبد لا تروح للنص مثلا، حاول على الأطراف وتدور على ناس تشتبك وياه. يلا يا ولد هنا. هسه يجون جماعته ترى يا ولد، نفس المكان راح يجون اللي وقعنا صاحبه. هذا طب البيت هنا. هذا Enemies ahead. انتبهوا له انتبهوا له. Enemies ahead. يلا حبايب يلا بوش. مش دي كلش هذا الملعون. بس واحد بقى بيهم ترى، اثنين واقعين. بس طوني مجال. Surprise. خلصوا حبايب خلصوا. دير بالكم. وين؟ فوق حمودي شنو ما خلصوا دول بالعمارة اللي بصفنا.
يلا حمودي يلا. خلصوا. Run. خلصوا. حاولوا شباب اللي طبعا من تصغر الدائرة زين، حاولوا اللي توقعوه لا تلودون بعد، اكتفوا باللوت لان ما تدرون الا واحد فوق راسكم. Are you sure about that? Okay. يلا نتقدم حبايب. هناك جماعة تمام. هناك بهاي البيت اللي وقعته بالنجدة. Enemies ahead. واحد قريب يمكن دير بالك أمون. وين؟ سمعت مشي مال معلم ماي. في نفسه يا بيت كان يا بيت. هذا حمود يا حبيبي، هو نفسه هذا مبين صندوقه سمنه. Enemies ahead. هاي رمان مين؟ وين؟ منو شم الرمانة؟ انا وين انت؟ ها ترى بقوا بس 7 يا ولد. ها حمودي رحت بعيد. يلا يلا يا محمودي انتظرنا حبيبي حمودي. دير بالكم دير بالكم. بالبيت ذاك يا حمودي. اي بيت؟ اكل هو بظهري. وين بس مش شايفه حدا والله ما شايفه عالجبل حدا. عالجبل. دير بالك حمودي ترى قبالك على ال 350. وبظهرنا هماكو. حمودي انت عليك هذا اللي بظهرنا حمودي، شفته؟ بهذا البيت. يا Enemies الله. ahead. انا راح اعالج هذا اللي قدام. شفتك. ولا معيش اشي، انا معيش ولا اشي معي. اخ Look at this dude. ولا اشي معي. لكم هذا خرب ليسا. تسكو 8 حمودي انتبه حبيبي، اثنيناتنا وقعنا ترى. Look at the top of his head. اجاهم الزون اصلا اللي يجوا يسأل عنا. لك انا لا قدامك واقف دمج. واقف يا واقف ويلاي. بسرعة قبل لا امون. تعال اركض. قاعد امون حجي خلوه اخر عنك بطل. شوف وجوهكم تبكي مبتسمة. زعلان هواي انا اشوف وجوهكم عبيسة.
وين شو اسمه؟ وين هذا ابو لون؟ ما عرفني وين. عالجبل عالجبل نايم حمود. هو اجى هسه شوي تقدم. شفته حمودي كفو. خليني اقتله بينفع؟ لا تطلع بالاوبن حمود، دير بالك. حمودي شو مالك؟ ما احنا عام في واحد في يوم. كابتن يمك عمو شيلها. ايه اخذ تعال. شنشل ديش خلص زيت يلا. تعال تحمل يا امون. إيه. ان الجيم. لكن شو لنا يعني ولا كل ولا اشي، كل ما حدا يشوفني بضربني وبقى. يعني عمو انا شفته دا يركض، يعني شو اسوي مثلا؟ غير اضربه؟ إيه. ولا اشي حمودي اضربه، مش عم بقولك تشهي. ايه حياتي غير اضربه، شو اسوي له؟ طيب اضربه يعني، شو مش عم بقولك تضربش. كابتن وين هذا تبع الام كابتن؟ والله ما ادري، جاي ادور عليه. ما هلكوا تشوفون. شفته هاي مات بالزون. الله يرحمك. كرم اذا تباوعني طبعا المشاهدين اذا تشوفونه، طبعا هو مقيم علي يا ربك بدي شلون فلتت منه. حمودي خلي كل امونه شوي. كابتن بديش ديش خلص اصلا انا واقفه يعني. اعطيش من عندي، انا عندي 14 كل. لا والله بديش صحتنا عليك. كم برا وذولا. اكو واحد ينام الساعة شفته يرمي، شنو فيلمه؟ Enemies ما ahead. شفته حمود. تاكي اياه والله شفته. اوه ضربوه. يلا هم بقوا بس 2 ترى. بقى بس واحد. فرحان هواي لين دا اشوف وجوهكم مبتسمة. طبعا اعتذر من مليون روزز اللي هو انسان فذ والله، كفو منه، خاف جاي اخذ كلامه. هذا قريب هنا. مات بالزون يا مقرود. ولهنا وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم، أتمنى نالت إعجابكم. لا تنسون الضغط على زر اللايك والاشتراك بالقناة، وأيضا مشاركة الفيديو حتى يوصل أكبر عدد من المشاهدين. نشوفكم على خير بحلقات جاية، وإلى اللقاء.